النصارى وعباد الصليب يزورون القبر المنسوب للحسين رضي الله عنه، يزورون ضريح الحسين رضي الله عنه. أثبتنا في هذا البرنامج مرارا وتكرارا أن الشيعة يتشابهون مع النصارى في مسائل كثيرة عقائدية، ويتشابهون معهم فكريا، ويتشابهون معهم حتى في شعائرهم. واليوم أتى فريق من النصارى في 10 من محرم ليزور ضريح الحسين رضي الله عنه، أو الضريح المنسوب للحسين، لأنه قريب مما يفعل في الكنائس. شهدوا زيارة هؤلاء النصارى والتعبد عند ضريح الحسين رضي الله عنه. ولنشاهد موكبا آخر للقساوسة وهم يدخلون في الصحن المسمى بالصحن الحسيني أمام ضريح الحسين. وأتينا لكم بفيديو من قبل في هذا البرنامج لأحد القساوسة يسجد لهذا القبر. ستشاهدون هؤلاء وهم داخلون إلى القبر المنسوب للحسين رضي الله عنه ليتعبدوا عنده. وأريدكم أن تنتبهوا لهذا القصة الذي يمثل أنه يبكي كما يفعل المعممين. وسترون الشيعة يريدون أن يقوموا بالتصوير معهم، لأن هؤلاء القساوسة يذكرونهم بالمعممين الذين يكذبون عليهم في الحسينيات. تشابهت قلوبهم، شعائر نصرانية يفعلها الشيعة الإمامية.